Aujourd'hui, on va voir l'exercice 5. On a soit une fonction périodique de période de P, donc direct L égale à P. La fonction égale exponentielle x telle que x appartient à l'intervalle moins pi. La première question, on détermine la série de Fourier associée f. Donc, on a A0 égale 1 sur pi intégrale moins pi jusqu'à pi f de x égale 1 sur pi intégrale moins pi jusqu'à pi f de x il y a exponentielle x égale 1 sur pi. La primitive de exponentielle x il y a une exponentielle x. Donc égale exponentielle pi moins exponentielle moins pi sur pi. ندير لكم واحد بتيت رابيل المهم على سينيس هيبربوليك وكوسينيس هيبربوليك. حنا كنعرفوا بلي سينيس هيبربوليك باغ اكزومبل ندير لكم تيتا هنا ايكال هي نيت اكسبونونسييل تيتا بلس موان exponentielle moins θ sur 2. Cosinus hyperbolique, θ égale exponentielle θ plus exponentielle moins θ sur 2. الفرق كاين غير في هنا في البلس هنا الموان. داكشي اللي غادي نطبق هنا سينيس هيبربوليك دابا نضرب هذه في الجوج فوا 2 هنا عاوتاني. هذه تعطينا هي 2 sinus hyperbolique pi sur pi. Donc هذه هي A0. Donc لقينا A0 égale 2 sinus hyperbolique pi sur pi. نحسبو AN égale 1 sur pi intégrale moins pi jusqu'à pi f de x est exponentielle x fois cosinus n fois x. دابا كيفاش غادي نحسبو هاد كوسينيس ان اكس؟ هنا غادي نخدمو لا بارتي رييل ولا بارتي ايماجينير. المهم ندير لكم واحد بيت رابيل عاوتاني هنا. كنعرفو لو نومبر كومبلكس باغ اكزومبل z appartient si نتفقوا هذا un nombre complexe. Le nombre complexe s'écrit sur la forme z égale a plus ub. نتفقوا ياك a و b هما appartiennent à r هما les réels. z égale a plus ub. هذه سميوها لا بارتي رييل وهذه بي كنسميوها لا بارتي ايماجينير. اوكي ولكن هاد زد ا ايكال ا بلس اي بي راه يمكن لينا نكتبوها عاوتاني ايكال هي نيت كوسينيس باغ اكزومبل غادي ناخد لونغل هي تيتا مثلا كوسينيس تيتا بلس اي سينيس تيتا cosinus θ plus i sinus θ. عاوتاني ايكال هي نيت اكسبونونسييل اي فوا θ. هادوك ديجا شفناهم في دوزيام اني بكالوريا. cosinus θ plus i sinus θ ايكال اكسبونونسييل اي θ. هنا عاوتاني نفس الشيء. الا جيتو تلاحظوا غتلقاو هذه هي لا بارتي رييل هي هذه لا بارتي رييل وهذه هي لا بارتي ايماجينير.
دونك تخيلوا معايا الا دخلت عليه لا بارتي رييل، الا بغيت لا بارتي رييل دونك هاد لوكا غادي نقولوا بلي كوسينيس تيتا ايكال لا بارتي، حيتاش دخلت عليه لا بارتي رييل هي رييل ديال اكسبونونسيال اي تيتا. ولكن الا بغيت لا بارتي ايماجينير عندي سينيس تيتا هي نيت ايماجينير اكسبونونسيال اي تيتا. هاد جوج باش غادي نخدمو هنا، حيتاش كوسينيس تيتا هي لا بارتي رييل ديال اكسبونونسيال اي تيتا، حيتاش الا دخلت رييل هنا دخلت رييل هنا، رييل ديال هادي كلشي هي كوسينيس تيتا، وإلا دخلت عليها ايماجينير هي سينيس تيتا. داكشي علاش هنا. غنكملو ليكزيرسيس. عندنا ا ان ايكال ان سيغ بي المهم انتيغرال. دابا هاد الكوسينيس غادي نعوضها مباشرة بلا بارتي رييل. دونك ا ان ايكال ان سيغ بي، نخرج ديريكت لا بارتي رييل، المهم نخرجها ديريكت موان بي جيسكا بي. هاد اكسبونونسيال اكس مع هادي هي لا بارتي رييل اكسبونونسيال، تعطينا هي اكسبونونسيال ان بلس اي ان فوا اكس. مزيان. دابا غنكتبو هادي ان سور بي لا بارتي رييل، هادي لا بريميتيف ديالها هي نديرها ديريكت، المهم هي اكسبونونسيال ان بلس اي ان فوا بي موان اكسبونونسيال ان بلس اي ان فوا موان بي sur 1 بلس اي ان. ندير لكم عاود انا واحد بتيت رابيل على المهم ما علينا. هادو نقدر غادي نفرقهم هادو، المهم ماشي مشكل نكتبوها. ايكال ان سور بي لا بارتي رييل ديال اكسبونونسيال بي فوا اكسبونونسيال اي ان بي moins exponentielle moins pi fois exponentielle moins INP sur 1 plus IN. هنا ندير لكم واحد بيت رابيل. شوفوا عندي exponentielle INP، عندي exponentielle INP هي نيت إيكال كوسينيس n fois pi plus I sinus n fois p. شنو قلنا على سينيس n fois p؟ ديجا قلنا لكم هي إيكال زيرو، و كوسينيس ان بي هي موان زان على بيسونس ان. دونك اكسبونونسيال اي ان بي إيكال موان زان على بيسونس ان، واخا حتى في اكسبونونسيال موان اي ان بي، حيتاش تعطيني موان زان على بيسونس ان، حيتاش كوسينيس سي فونكسيون بير. دونك ديريكت هادو هي عندي موان زا هنا على بيسونس ان، هنا حط موان زا على بيسونس ان، المهم نخرجها ديريكت هي موان زا على بيسونس ان. المهم ايكال موان زا على بيسونس ان سور بي لا بارتي رييل. هادي تعطيني هي ان موان اي ان فوا اكسبونونسيال بي موان اكسبونونسيال موان بي sur 1 plus 1 carré. تخيلوا معايا دابا غادي نضرب هنا في 2 ونضرب هنا في 2. دابا هادي كامله هادي سينيس هيبربوليك، دونك تعطيني موان زان على بيسونس ان سور بي بارتي رييل 2 1 موان اي ان سينيس هيبربوليك بي sur 1 plus 1 carré.
مادام انا بغيت غير لا بارتي رييل، دابا لا بارتي رييل هنا هي 2 فوا 1 فوا سينيس بي. دونك نكتبوها ديريكت هنا ان ايكال تعطينا هي 2 موان زي على لا بويسونس ان فوا سينيس هيبربوليك بي sur pi fois 1 plus 1 carré. حيتاش دابا بغيت غير لا بارتي رييل، لا بارتي رييل هي 2 فوا 1 هذه هي لا بارتي رييل، ولكن ملي غادي نجيو بغينا لا بارتي ايماجينير خصنا اللي فيها اي. دونك ديريكت نكتبو بي ان. كيفاش نكتبوه بي ان؟ لاحظتوا بي ان راه بحال ا ان هي تقريبا، ولكن غير في بي ان فيها سينيس. مادام انها فيها سينيس راه غادي نخدمو بايماجينير، حيتاش بي ان ايكال 1 سور بي لا فونكسيون هي اكسبونونسيال اكس. هنا عندي فيها سينيس، وهاد سينيس هي لا بارتي ايماجينير. دونك ديريكت غادي نهز غير لا بارتي ايماجينير من لهنا، يعني هي تعطيني موان زا على بويسونس 1 سور بي، ولكن عندي ايماجينير. ايماجينير ديال 2 فوا 1 موان اي ان سينيس هيبربوليك بي sur 1 plus 1 carré. نهز غير لا بارتي ايماجينير. لا بارتي ايماجينير هي 2 فوا موان اي ان سينيس بي، سينيس هيبربوليك بي. شنو هاد الموا معاه هنا تولي هي موان زا على بويسونس 1 بلس 1، الدو تجي هنا فيها ان ها هي سينيس هيبربوليك بي sur بي فوا 1 بلس 1 كاري. هذه هي في بي ان. وما علينا تجيبوها هنا، نوضوها هنا بي ان ايكال 1 سور ايكال 2 فوا ان موان زا لا بويسونس 1 بلس 1 فوا سينيس هيبربوليك بي sur بي فوا 1 بلس 1 كاري. دابا غادي نكتبو لا سيري دو فوريير اسوسيي اف. Donc la série de Fourier associée f s'écrit sous la forme A0 sur 2, il y a sinus hyperbolique P sur Pi, plus la somme n égale à 1 jusqu'à plus l'infini AN, il y a 2 fois moins z à la puissance n fois sinus hyperbolique Pi sur Pi fois 1 plus 1 carré fois cosinus n fois x plus bn il y a 2n moins à la puissance 1 plus 1 fois sinus hyperbolique pi sur pi fois 1 plus 1 carré sinus nx. Normalement هادشي كلشي داخل في لاصون. هذه هي لا سيري دو فورير اسوسيي اف. دابا خصنا نحسب لي صوم. باش نحسبوا هذوك لي صوم راه ضروري خصني نطبق تيوريم دو داركلي، حيتاش ما يمكنش تحسب لا صوم وراه خصنا ضروري نكون شي لا سيري دو فورير اسوسيي اف ايكال شي حاجه. يعني باش نحسبوا دوك لي صوم خصني نطبق تيوريم دو داركلي. وشي مرات غير نطبق ليغاليتي دو بارسوفال، المهم على حساب، يعني غير خصكم تولفوا صافي. خصني باش نطبق الا حطيتو هنا، الا عطيت سيني صغير عطيت سين اكس ايكال زيرو، هادي تعطينا زيرو، وكوسينس تعطيني ان، متفقين؟ كوسينس تعطيني ان، يعني فاش غادي نطيح هنا؟ نطيح في موان زا على بويسونس ان سور ان بلس ان كاري، يعني من هنا غادي نجبد ديك موان زا على بويسونس ان سور ان بلس ان كاري، لا الصوم الاولى. اوكي مزيان.
المهم غادي نطبقو ايغاليتي دو تيوريم دو داركلي. تيوريم دو داركلي اصلا عطاونا لا فونكسيون اف دو اكس هي ايغال اكسبونونسيال اكس تيل كو اكس ابارتي لانترفال موان بي بي. الا دراسينا هاد لا فونكسيون المهم غير ندير لكم الشكل تقريبي وصافي. ندير بي دو بي 3 بي موان بي موان 2 بي. عطاونا غادي نتراسيوها غير في موان بي بي. هي موان بي بي. باغ اكزومبل غادي نحط هنا مثلا هنا غادي نحط هي اكسبونونسيال بي. المهم حيتاش غير الشكل تقريبا. الا جيتو غتراسيو هاد لا فونكسيون غتجي لكم هكا تقريبا. المهم غير الشكل تقريبي. هنا داخله حيتاش فيها موان بي ولكن في بي راه خارجه. داكشي علاش درت هادي. بعدا منها لا فونكسيون بيريوديك دو بي هي بيريوديك دو بي. يعني غادي نشد هاد لا ديستونس هي اللي كوبيكولي هنا. يعني هادشي هكا تقريبا عاوتاني. نفس الشيء عاوتاني هنا. المهم غير الشكل تقريبي. الا لاحظتوا هاد لا فونكسيون علاش دوز من حيتاش اصلا الاكسبونونسيال اللي عوضتو فيها الزيرو تعطيكم متفقين حيتاش الاكسبونونسيال اللي عوضت فيها الزيرو تعطيني il est clair la fonction n'est pas continue. كاينين لي بوين ديسكونتينيو. شنو هما هاد لي بوين ديسكونتينيو؟ واخا افيتي الفونكسيون دو كلاس سي ان با مورسو ولكن كاينين لي بوين ديسكونتينيو. شنو هما دوك لي بوين ديسكونتينيو؟ شوفوا ها تاع بوين ديسكونتينيو بي 3 بي 5 بي. دونك لي نومبر بير امبير هما لي بوين ديسكونتينيو. الوغ لي بوين ديسكونتينيو هما اكس كا ايغال 2k plus 1 fois p. Tel que had k appartient à z. Donc la série de Fourier associée f direct égale fx 0 plus fx 0 moins sur 2. إلا شفت fx 0 plus فين هي x 0. إلا عطت 0 هنا تعطيني p هي p. ملي طونفير في البلوس تعطيني اكسبونونسيال بي. في الموان تعطيني اكسبونونسيال موان بي حيتاش هنا غتجي لكم هي موان بي. اكسبونونسيال موان بي سور 2. وهذه شنو هي؟ هذه هي كوسينيس هيبربوليك. دونك لا سيري دو فورير اسوسيي اف ايغال كوسينيس هيبربوليك. متفقين؟ دابا نحسبو دوك لي الصوم اللي عطاو لينا. عطاونا الصوم الاولى بعدا بوغ اكس ايغال ا زيرو. الا عطيت اكس ايغال ا زيرو راه الا شفتو داك الروبي اللي ترسيت هنا لو كا ديال اكس ايغال ا زيرو راه تعطي كان لا كومب تاع لا فونكسيون كيدوز من واحد. الوغ ديريكت لا سين دو فورير اسوسيي اف ايغال 1 في هاد لوكا. اكس ايغال 0 تعطيني هادي 0 هادي تعطيني 1. يعني تبقى ليا سينيس هيبربوليك بي سور بي بلس لا سوم 1 ايغال 1 jusqu'à plus l'infini 2 fois moins à la puissance n fois sinus hyperbolique pi sur pi fois 1 plus 1 carré égale 1. كاين اللي غادي تسالي يقول لي علاش ما درتيش كوسينيس بي حيتاش في هاد لوكا اكس ايكال زيرو راه الا لاحظت في ديك الروبير راه لوكا ديال اكس ايكال زيرو كدوز من 1. دونك ديريكت غادي نخرجو هادي هنا سينيس بي موان سينيس هيبربوليك بي سور بي. دونك تقولي لا سوم 1 égale 1 jusqu'à plus l'infini moins à la puissance 1 sur 1 plus 1 carré égale نقدر ندير بي égale هي
إيكال هي هاد بي مع هاد بي غتمشي بعدا، التالي تبقى ليا هي بي موان سينيس إيبربوليك بي سور دو سينيس إيبربوليك بي. دابا غادي نشوفو لا صوم الثانية، يمكن هادي ما عندنا ما نديرو بها. لا صوم الثانية فوق x إيكال بي. إلا عطاونا x إيكال بي، سينيس ان بي تعطينا زيرو، وفي كوسينيس ان بي تعطيني موان زيرو بويسونس ان. دونك بقى ليا هي سينيس إيبربوليك بي سور بي بلوس لا صوم ان إيكال 1 جوسكا بلوس لانفيني. دابا هاد كوسينيس ان بي تعطيني موان زيرو بويسونس ان، مع هادي تعطينا هي موان زيرو بويسونس دو ان. إيوا دو ان هي كان نومبر بير، دونك تعطيني هي ان. في نهاية المطاف غادي نطيح في سيني دو فوا سينيس إيبربوليك بي سور بي فوا ان بلوس ان كاري إيكال. مادام أنه بوغ إكس إيكال بي، راه غادي نطيحو غادي نخدمو بهادي دابا كوسينيس إيبربوليك بي. ألوغ تعطيني مباشرة لا صوم ان إيكال 1 جوسكا بلوس لانفيني 1 sur 1 plus 1 carré égal هادي موان هادي تعطيني هي كوسينيس هيبربوليك بي موان سينيس هيبربوليك بي sur بي فوا بي sur 2 fois سينيس هيبربوليك بي. المهم هادي هي لا سوم اللي غادي تلقاو في نهاية المطاف. وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. يقدر غادي يكون هذا هو اخر فيديو. المهم على حسب، يقدر غادي يكون هذا هو اخر فيديو، يقدر غادي نزيد لكم شي اكزرسيس اخر، المهم غادي نشوف. بون كوراج. الا كان شي حاجه ما واضحاش راه اصلا في التقديم ديال الفيديو راه كنت درت تماك نيميرو التليفون، ودرت لكم حتى الفيس، يعني عادي الا بغيتو تقدروا نديرو في الواتساب، الا بغيتو شي حاجه مرحبا بكم. باي.